الأشواق في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم. الله لا يهينكم ولا كلمة. العوار راقدين ما نبغاهم يصحوا. راقدين راقدين. هذول العوال البري الساعة 9 ونايمين على فرشهم. هذول هم العوال الصح، ما هو سمرة إلى الساعة 1 والساعة 2 والكلام الفاضي هذا. أقولوا ما شاء الله تبارك الله، لا تحسدوني في عوالي، قولوا ما شاء الله. نسينا أنهم راقدين. لكن لحظة، والله إن كني أسمع عواي دايما يشاخلون، أما ذا اليوم ولا حس ولا شيء، الشكمانات طافية. والله ما أدري يا أخوك، لكن خلني أشوف. ما لا دخل البنزيم يا ولدي، ما لا دخل. هاتوا المفروض تيه من أول المسرحية أنها كذا، لكن استعجلوا علينا. ولا المفروض أنها كذا عشان الحين نقول كذا. بسم الله الرحمن الرحيم. مشعل علي، بسم الله. يا ابوي لعبوا علي، لعبوا علي. أنا يلعبون علي ذولا، لكن بيني وبينك ذيابة يعرفون، طالعين على أبوهم. لكن الحركة هذه والله، لكن طبهم عندي، فهم؟ بيجون طبهم عندي. طب خلني، يقول مال الذيب إلا الذي يمنه. خلني أنا أوريك شغل فيهم. نقطي هذه على ما سووها. ايوه طبهم عندي، يجونك ذا الحين، يجونك. والله يا هذا الخزران تاخذ من ظهورهم حتى. طيب هم جايين ذا الحين، استناهم ذا الحين. ايه وصلوا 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 وصلوا. ولد امشي. لا أص الله يهديك، ما عندي مكان غيرها. الشايب راقد وحنا مسرينها عليه، نحن راقدين. راقد ما هو بحالنا. يا معك شايب ما هو بصاحي، حركة النمل يقوم منها. امشي. ايوه رجال، بس يمين. لا ترصعني. باقي ما جيتك. اوه صح، يلا امشي يلا. لا رجال ايه خذ ايوه كان ميكروفونك طافي ولا ايش علمك؟ تأكد. ايوه والله يا تعبت اليوم. اقول يا ولد
كان الحين سريناها على الشايب. اي والله. لعبتوا علي. اي والله لعبنا عليك، مشيت عليك صح؟ والله يا رجال طلعت ثيابه يا والله انك مسكين تصدق. اقول ما بغيت تمشي، ما مشيت علي. والله ايه يعني ما انت راقد الحين ولا ايش المشكله؟ لا راقد انا الحين، في ذمتك اشوى الله يهديك. راقد زين والله اني حسبت انك عندك نرقد والله. راقد ادفيك بالله بلا ازعاج بالله. ادفيك اي والله تكفى. ادفيك يا مشعل. ايوه تكفى. حاضر لا انت اصبر. ايوه ها الله يطعني. فصيلها تفصيل. تبون ترقدون؟ ايوه طيب مشعل قم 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 واو اشهد. لا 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 اصبر. تعال ايش تسوي؟ انا صندوق. صندوق؟ ايوه طيب انا بكسر الصندوق. قدامي تعال اخوي مو بشجره. تبي تلعب علي انت؟ لا والله لا قدامي هناك قدامي. هنا ثابت امشي ثابت انت الكبير يا اخوي ما انا كبير. ثابت ابشر عجي هنا تعال ابشر الله يهديك. لا يلا رجع الفراش مثل ما كان. ثابت تعال افهمتوني. قدامي هناك قدامي. حرك ابشر حرك. الله السكر. الله يهديك النفس. تعالوا هنا. ها قرب انت وياه من ابوكم قرب. لا تحب فك لا يلا اعرف اتوسط. لا فك فين كنتوا؟ كنا عند باب معمر السمرقع. ايش مع من؟ جبت العيد عند الباب لا يقول مع ورا السمرقع. لا والله ما قال. قال مع ورا السمرقع. عبد الله الريان. ايوه وتقولها في وجهي. ايوه عادي. اها تنصت ولا اسمع كلمه. وجهك هناك. لا تمشي مع الصلاة. وجهك هناك وهنا. بشوش وجهك هنا. بشوش لا تسمع كلامه. مالك؟ ايوه كويس. يطلع لها صوت عندها. صدق ولا اسمع كلمه. اخوك الصغير تحترمه. ابشر. اثبتوني اسف. لذلك ما عاد في من ضربكم الليله. اي والله تكفى. بكره لا بكره الصباح اضربك. لا ما يمدينا مشغولين والله. بالله عليك. اي والله مشغولين. ايش عندكم؟ عندنا كشته. فين؟ والله ما ادري نشوف بكره. لا بروح معكم. لا والله ما تروح. لا بروح معكم. كم عمرك؟ كم عمرك؟ لا تسألوا عن اشياء تبدو لكم تسأل. انت عمرك 52 برا صح؟ تقريبا. الله اللي يهينك حن اذكر واحد عندنا عمره 30. ايوه بس ابغى معكم. قل لا الله. ها انت ما تقول في نوايا شيء مع اللي اكبر منا. اي صح. خلاص بسيطه ما في روح. عشان اكبر منكم. ايوه اقنعني. الله يسلمك. طيب اسمع. لبيه. بعد بكره ملقانا. خلاص بنشوف بندق عليك. ارجوكم تكونون فاضيين. ابشر يلا عاد نرقد. ارقدوا. ورينا صار يلا تدفى. الله لا يهينك. انا اسف. ها تقابل بعدين. يا اخي الاب متقبل يا اخي الكلام وكذا. اي والله يا اخي ما مثله فخم يلا نام. احكي لكم حكايه. لا ما احنا فاضيين. لا احسن برضو احسن. لا تعال نبغى. لا ما في. لا ما في. الا نعم ما نبغى. خلاص عادي. تدفت فيه. ما نبغى. تدفى مش على تبرد. يلا برد. نام. اي ارقد على جنبك اليمين يا وصل. اسف. يلا شو اسم اللعبه اللي مع عبد الله؟ اسمش؟ اللعبه اللي مع عبد الله. اي لعبه؟ اللعبه ذيك الكوره اللي تنقز كثير. الله ما اعلم. اسمها انجليزي ما نعرف لها يا رجال. لا انا قررت احكي لكم حكايه. لا ما نبغى. لا بحكي لكم. ما نبغى يا اخي. بحكي لكم حكايه. خلاص طيب يلا احكي لكم حكايه. لازم حكايه. ايه الله يعيننا عليك. وبيمسطنا صلاه الفجر كالعاده. سلام. قول كذا شوي. ابشر. طيب ابشر. سؤال يابا قدام ما تكمل. هي من الزغن ولا صدق؟ الكلام هذا لي؟ لا يا رجال خلاص. تسمع صوتها؟ خلاص ولا اسمع كلمه. والله والنفس. ايش اعطيكم ايوه بينها صدق. كان يا مكان. وين؟ في مكان ما. وين؟ لا تحجر خش. ترقدون؟ ايوه
لا اسمع صوت. ابشر. نرجع نعيد. كان يا مكان في قديم الزمان وسالف العصر والأوان، كان فيه مدينة مشهورة بالمطبات والحفر. وش مطبات العبر؟ اسف. المطبات هذه أشياء يعني كذا زمان تجي كذا ويمشي الناس من فوقها، شيء ما تعرفونه، خلكم في حالكم. ابشر. وكانت مشهورة بالصبات. شو صبات؟ هذه الصبات يا ابني ايوه حاجة كذا مربعة، حلو. اسمنت وكربون، اشياء ما ادري. طيب هي تمشي ولا كيف؟ لا ما تمشي، انت تجيها على طول. حلوه. المهم تفضل. كان في هذه المدينة فندق اسمه ابو نجمتين ونص. اوه طيب يابا سؤال، ابو نجمتين ونص ذا نمشي مع عواله ولا كيف؟ لا إيه؟ لأن العامل الشغال فيها نصاب ومحتال. حلو. كان نصاب ومحتال. نصاب. إيه اي ما تبغون ترقدون أنتوا؟ لا الحين كان يسرق الناس بلسانه العذب، وكان يحب رقدوا. خليني أقول كمل. ما رقدتوا. الا حراقدين الحين. كمل السالفه الله يسعدك. يا الله ايش اعطيهم ذا الحين؟ ايوه كان في فندق ثاني اسمه ابو 5 نجوم، مهجور وضايع ومسكون بالاشباح، وكان ما في احد، يعني من النهايه فندق مهجور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حياك الله، يا مرحبا، تفضل. الله يسلمك تفضل. يعطيك العافيه. طبعا زي ما شايف هذا الفندق حقي، ما شاء الله وزي ما شايف برضو 5 نجوم، ما شاء الله. يعني على ارقى مستويات. نعم. ها؟ وبما انك يعني من الشباب السعودي الطموح، بس انك تشيب راسك يعني الله يسلمك. احب انا ادعم الشباب وكذا، الشباب السعودي. الله يعطيك العافيه. فلذلك انا بخلي لك الفندق وانت شغله زي ما تشوف. ها؟ وابغى الفلوس تنزل، الله يعطيك تلف العافيه. رفع الفندق. ها؟ ابشر ضبطنا ابشر ان شاء الله. ولك اللي تبغى، ان شاء الله خلاص يلا اشوفك بعد زين. خلاص يلا مع السلامه. مع السلامه. بسم الله الرحمن الرحيم. من ذولا راقدين في نص الشارع؟ سبحان الله يا اخي. ولد مشعل يا ولد كفايه مشعل. ايش جابني الشارع؟ اقول والله انا سواها الشايب، والله رقدنا في الشارع، والله كفايه مشعل، والله عوايده الطيب الله يسعده. هذه كلها منك. ليه؟ تقول لنا نتاخر شوي، ما بيقول شيء. ما قلت تحطها في راسي، قلت في راسي ذا الحين. انت الكبير. أص أقول ذا الحين إيش العلم ذا الحين؟ الوضع والله العظيم إنه إيش فيك؟ إيش؟ مرحبا ألف
ارحبوا يا قبايل. ولد ايش مكتوب؟ كانها نجمتين نجمتين ايش اذكرك به؟ حلم الشايب. سواليف الشايب. الله ينكب ليس هذا الشايب. ما هبانا سالفة زي الناس. اي والله. 2.5 نجمة. دقي. ايوه اكتملت. 2.5 فيها 1 نصاب. ايوه 5 نجوم اللي فيها. مهجور ربنا نرجع. مهجور ارقد ربنا نقوم من حلم زين. يا الله اني في وجهك وفي ذراك يا الله. لا زباين ولا شيء، لا إله إلا الله. لكن أسعد الله إن هذا الفندق أبو 5 نجوم من أهلي. حسرة يقعد كذا، لكن إيش قوم اللوحة مشنقلة كذا. لكن لا والله ما ودي به يقولون إنه مسكون. آمنت بالله إلا العفاريت لا سني ما أقدر. الله يخلعك. ليه تدعسني؟ طيب دقيق. ليه تدعسني؟ دقيق. ايش سويت؟ اول شيء الحين عشان الكبير. يا اخي اسمعني يا اخوي. انا الكبير غلطان بالغلط. جيت قبلك بالغلط والله. ولا ذا الجسم كله انا اكبر منك ما تجي صح. طيب يعني انا الغلطان اللي دعس رجلك الحين. ايوه يعني ايش تبغى مني دحين؟ تبغى تضرب لي اقول اسمع. ايوه ايش عشان نشوف من الغلطان. ان كان غلط فانت اللي دعست على رجلي، وان كان ما غلط طيب ها ربك. يعني ايش؟ نعيدها. لا يعني ايش؟ لا تكفى. تمد يدك على اخوك الكبير انت. لا مد يدك. يلا شوف. يلا اشوف. ما في تصرف. مد يدك على اخوك الكبير يلا. ايش في يا اخوي؟ ايش قوم كسر رقبتي من كل شيء. انت تلفت. ارحبوا. عرفت من هو؟ انت النصاب. ايوه انت الكذاب. اي النصاب. الله الله يا نصاب. يعلمني عنك وحذرني منك هذا النصاب. لا والله انك انت. ايوه حرام. شو بدا بحركاتي الوجه كذي يقول كذي لا عليه بري. الله دوتها له قطعه من لحمك كذي مسكين. اقول الحركه تيه الاسئله تيه ما عندنا. انت تدري من الحين يا ولد؟ من؟ مشعل علي. ما تعرف صح؟ والتبن. الله يهديه. وش لا مشعلوا علي؟ نصاب يقصد. ايش تغم من هذا الحين؟ قولوا لي نصاب أنا. اي نصاب كبير وكذاب ايش؟ بديت خبص خبلاء. خبلان. مرحبا مليون، نورتونا والله. الله يسعدك. قلنا بالحكاء. السكن عندي بلاش لا ومساج. لا وقف ايش اسمه؟ انبطح. رجع قدام. لا مساج. اي لا ما نبغى أسكنكم بلاش وهب لكم مصروف. لا مصروف. اقول مصروف مو فلوس. والله نطلع احسن من الشايب. اي والله. طلع الشايب النصاب ما هو بذا. اي والله تصير بوي. والله لا تصير بوي. لا فوق من الصاب. اي والله. طلعت عليه. هيا معي هيا. والله هيا. يلا فلوس. ايش كم نرجع؟ هيا. بنجيك جهز الغرفه ونجيك. ايش في؟ ما كنا خلينا نسيب ابوي. ابوك نصاب عادي. ليه مسبب؟ ولا اسمع نفس. قال عن ابوي انه نصاب. طيب ايه اصحى. عصا ابوك اشرب منه. صحي انت. والله انك صادق وانا اخوك، لكن يدك ترى كبير. الله يسعدك. تحمل انت الكبير. طيب ابشر. اقولك انا ابوي الشاعر ولد. دقيقة. لا الله لا يهينك. احنا بنروح الفندق هذا يقولنا فخم. بنشوف الاسعار هناك. بنجيك. ابو حميد. اعوذ بالله. السلام عليكم. وقف. حياكم الله. يا مرحبا، تفضلوا. ارحبوا ما كنا الشايب في مده الفندق ويلبس جينز وحركات. الله يهدي الفندق. مرحبا الف. اخيرا جيت لي. يا سلام عليك. ايش في؟ مرحبا الف. جينا في المطبات والحفر. اي مطبات؟ جينا في المدينه اللي علمتنا قبل النوم. اي مدينه هم انتوا اصلا. الله. اصبر حركات حسونا ذيك الحركات. ايوه منتو صح. حسونا من؟ حسونا مو انت اللي تقولها. ها ايوه من يقولها؟
بعدين علمك. اه اقول نعم. ايش جابك معنا هنا؟ نعم، أنتم مين أصلا؟ هذا علي. علي مين؟ انا مشعل. ونعم بس مين أنت؟ انت حسن. حسن مين؟ طيب يا اخي ايش قومك تختلع وترجع؟ يا أخي بدري كذا كذا. عوالك الله يهديك. أنتم مين؟ عوالك. عوان إيش؟ اقول اصبر. ولد ايش العلم؟ كلمة سر. ابه نمشي مع عوال مسرقع. عوان من؟ مسرقع. سمرقع. ليش مرقع ما ادري ايش اسمه. يا أخي بكيفك، إن شاء الله تمشي مع الجن والعفاريت، إيش دخلني أنا؟ الله يسعد امك. ايوه كذا من زمان. مفخمه حلاوه. يعني ما تضربنا. أضربك، أنا عرفت تعرفني أضربك، يدخلني فيك أضربك. تك أنت يا تك. يعني ذولي ما هم بعوالك؟ جاك الثاني، عوالي من؟ ما هم بعواله. وين زبون؟ افلح هناك. خير، مرحبا مليون. الله يعافيك. تعال سل. تبغى غرفة؟ إيه يا ليت. اقعد. هذا من طيب؟ يا أخي خملان ما عليك منهم مراجيج، طلعوا على أبوهم. كيف هم أبوهم؟ أبوهم اللي في المسرحية. ما حلينا من أبوهم في المسرحية، أبوهم في غير المسرحية، أنا إيش دخلني؟ 1200 بعد الخصم. طيب خلني أطلب. عرفت إيش طلبي؟ عرفت غرفة. لا أبغى سويت. كحارة، أبغى سويت أنا. هات 3. والله يا 1300 غالي يا أخي. لا أقول 3. إيش 1300؟ 3 إيش؟ آلاف. يا والله غالي 3000. عندنا سويت وعندنا مساج. معليش والله غالي. إنك تبشر. خصم غالي والله. خصم 3200. كيف خصم 3200 كيف؟ بطلع لك المساج مرتين. طلعني فين؟ مرتين أطلع لك إيش طلعني؟ المساج. أيوة. لا أنا كذا يمكن أوافق عشان فيها مساج. إيه والله إنك بتنبسط. مساج. إي والله. طيب خير إن شاء الله. العموم يقول مالك الله ما علينا. هذا التوقيع. ودعناك الله. تعال الله يعطيك. تعال أوديك غرفتك. خدمة كذا للغرفة. إي تعال. هذا بوديني السجن ما بديني غرفة. تعال. أعطني نص. الله يقهره. سحنان والله ما كان العواله ولا دفعنا شيء ونطلبها في 5 ريال. 5 ريال بس. ولد تعال برش العلم فيه بلاء. الشايب جحدنا. طيب وفيه 2.5 نجم. طيب ونصاب. طيب فيه 5 نجوم. اوكي. الله لا وفق ابليسك يا شيخ. الله لا وفق ابليسك يا شيخ. كان في واحد هناك جالس على الكونتر حق ابو 5 نجوم، قال الشايب في 5 نجوم والمكان مهجور ما فيه الا السكون والعفاريت. ذعمنوا. حياكم الله يا مر. تفضلوا ايش فيكم؟ تفضلوا. الله لا اله الا الله. تفضلوا. عندنا طلالات مميزة على المطب الأخضر وعلى الصبات. مطل. تفضلوا. غرفتين فاضية 100 ريال. لا اذكر مثل انت لا اله الا الله. والله ما تلاقي احسن من ذا العرض. لا ما نبغاك الله يسعدك. امنعنا شرك على وجه الله. انت امنعنا والله. نحن مساكين ضيوف قسما بعد الله. ما معنا الا غرفتين في البيت ومتحاشين له الكبير ذا. من أنت تحاكي؟ هذا يبغى يدخلنا معه في المهجور ذا. اليدران. تحاكي اليدران. هذا شوف وذا اللي واقف تقول بغل قدامي. إن الله يهديك المكتب. لا أقول لك ما بحد. الفندق ذا مهجور له 10 سنة. والله يا قهر هذا النصاب الوحده. 10 سنة. تعرفون عزران؟ ايوه اسمع به. ساكن هني. وفيه 4 جثث. لا إله إلا الله يقهرك يا شيخ. قسما بالله الا إني كذاب. مو بكيف. ما بيننا ايمان. الله يسعدك. الحقونا. شد لا اله الا الله. قم لك واستقام. ولد مرحبا الف.
مرحبا الف. هلا بالعوال، هلا بعوال الصمرقع. هلا وينكم؟ دقيقة لا والله لا لا اخاف يطلعون من صف الدرك، اخاف يطلعون من اخويا. اخوي انا والله قاعد اضحك ضحك. ركز. من هم ذولي؟ عوال الصمرقع. ذولي؟ ايوه تمشون مع هذه اشكال هذه الاشكال؟ ايوه بسم الله عليهم، الله لا يضرهم. بسم الله ما شاء الله. لا امنت بالله. دقيقة كان في حلم. اصبر أعوذ بالله. كلمة السر. الو علاء اسمعوني. ايه معك. يحسب ان المرجله في عقاله والبلا تحت طاقيته. والله انا مو مرحبا الف. حبيبي يا سلام يا سلام ريان يا سلام لا تسلم علي. من جابكم هنا؟ السلام نظر الله يسعدك. انتوا ايش جابكم هنا؟ يا اخي ابوي حكى لنا حكايه قبل النوم. حكى لنا حكايه قبل النوم. حكايه ايوه يستهبلون ذولي. الا والله انا اخوي في فندق كنا. والله مع الشيبان للواتساب ذي. لا السالفه فيها اتفاق. في اتفاق بالسالفه. ايش السالفه عندك؟ حكى في فندق مهجور ابو 5 نجوم. ايوه واحنا قمنا في الفندق مهجور هذا وجيناكم. على طول. اوكي طيب ليش خفتوا؟ ليش طلعتوا بسرعه؟ مهجور بس ما يبغى لا. يعني ما جبتني عند الباب؟ لا ما في حد. ايش قالوا؟ شفتوا انكم خبلان؟ ما بحد عند الباب، خبلان انتم. ركز شو ريان عبد الله الله يهينك حاول. فين ما في شيء. في 5 نجوم بس. اللي على الكرسي. 5 نجوم طاوله بس. انتوا يا اثنين تشوفون شيء؟ انت بابا سنفور من انت. ما نشوف انا والله. اقعدوا عينوا من الله خير خلينا نسولف. اقعدوا. تعالين خل اخوه يجي عنده. تعال جنبي. والله صغير. الله يسعدك. خلنا نشوف وش وتعرفون بعض؟ ايوه كيف الحال؟ ما تقول نطلع لك شت؟ والله عييتوا انتم ما تبغون. لا ابوي ضحكت على ابوي لا يفوتك. تعال ضحكت عليه وكيف طلعت؟ اي والله صح. رمانة ما علينا ايش. والله شكلهم يصرفونا ما يبغون نطلع معهم. شكلهم تعرفونهم؟ ايوه كم مرة نقول لك؟ ما شاء يا الله. اخي عيال حسن هذولا. اقول لا تصرف انت وياه. الحين جالسين في حلمنا. ايش تبغون انتم؟ انت ايش تبغون؟ هذا حلمنا. تستهبل. دقيقة انت اللي طالع. انت تقولون فندق صح؟ ايوه يعني ابوك بخيل جدا. احنا عندنا فندقين اصلا عادي اصلا ابونا يعطينا فلوس. والله تقول حساس. معاهم فلوس. ما معهم فلوس ما يعطيهم ابوهم. عادي بيعطينا فلوس. اعطيهم. وابوكم ليه ما يبغاكم تمشون مع ذولا؟ الله لا يبلانا ما يصلون. انتم ما تصلون؟ لا ابوي ما علمنا ما الصلاه تشوف الوسخ في حواجبه. اصلا. لا ما يوضي. ابوي ما يصلي اصلا. اي صلاة. ابوك ما يصلي. لا ولا احنا نصلي. عائلتنا كلها ما يصلون. تعرف ليه ابوك ما يصلي؟ ليه؟ المتخدرات. لا هو ياكل صابون بس. لا على خفايف ابوهم على خفايف. ايوه خفايف. بس ايوه بس نشوك وبس. والله ظريفين والله ما شاء الله عليهم. الله يقطع سؤالي. والله مصيبة انت. هذول ما يشوفون ذولا. ايوه والله اني بيني وبينك الوضع المزري والله. انا اذنكم شوي. تعال انت وياه. يسبوننا. انتوا صدق تمشون مع ذولي؟ ايوه انتوا خبلان تمشون مع ناس ما يصلون. عادي يا رجال. حكينا سوا. بعدين فين كانوا هم؟ كيف؟ فين كانوا قبل ما ياتون؟ كانوا في الفندق ذي. والفندق ذا ايش هو؟ جن سكون. يعني هم ايش؟ يعني هم لا يلا الله يهديك. لا اسمع انت ما سمعت كلمة السر قبل شيء؟ اسمع يحسب ان المرجله في عقاله والبلا من تحت طاقيته. شفت كلمة سر هذه. العفاريت يعرفون كل شيء. اي والله نص يقصد. اي حرام. اقول تحفظ المعوذتين وذيك. نفسهم ياتونك انت. تعال انت. والله قوي. اقول لكم تمشون مع ذولي. والله اني ما ارتحت لهم. والله جيران هذولا. عفاريت ذولي ترى ما هم حقيقه. ايش يقول؟ تنصحنا انت الحين؟ لا اطقطق عليك. ايوه انصحك.
وقلبي يا ساتر. ايوه صار اقول لك ذولي عفاريت. هذا عنده فندق. فين تشتغل؟ فندق يشفى. اقول لك ذولي عفاريت، انتبه. روح شوف تاكد. ها روح شوف تاكد. ما هذا روح شوف وتأكد. اخويانا، ما هذول اصدقائنا. عندنا شغله احنا ما صح؟ هذول والله ما هذا الكبير بغى ينقلب. اقول لكم عادكم تبغون تسكنون؟ لا دقيقة هجيب الفلوس من داخل وجهكم. اي والله تكفى ورانا طلعه. الله يسلمك. يلا دقيقة. ايش كم العرب اكفوا؟ وذيك اللي بعتنا فلوس. هذا جالس يحب الحلم يا رجال. اذا الحلم دي والله نطلق من حياتنا كامله. اخاف يعطيني فلوس وما عاد نشوفها اذا قمنا. لا موجوده ما عليك. والله بيودعها في البنك. سيريسلي. والله ودك. لا قول له قول لا استغفر الله. بالخير. وش ذي؟ وين راح؟ علي وين راح؟ ربنا نرقد نصحى. تكفى أعوذ بكلمات الله التامة من شر خلق الله. لا إله إلا الله. ارقد على يمينك. يا أخوي مضيع أنا ذا العيد، والله مضيع. لا اله الا الله. اقول يا بري اطلع من الحلم. يا ابني. اسمع كل اطلع من الحلم. اقول اطلع من الحلم. اقول احسن لك. اخوك كبير. ما فيه كبير. هذا حلمي. صك على كيف امك الدين هو. اقول فك ايدك. اطلع فك ايدك. فك ايدك. احسن لك. طيب قول يلا. اطلع من. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش في يا ولد انت وياه؟ اشهد ان لا اله الا الله. قم. سر امه انت في اثنين وتطلع في حلم احفظي لك. انقل علم. قم. تكلم من؟ قم. اقف. استعد. ايوه والله يجينا قشط. تعال. يا اخوي ايش فيكم؟ انت ذهب والله وراك تريدي ذا الليل. ذهب حطه على تحت. اي والله ذهب. امسك. دقيقة. امسك. يلا هل تشخص؟ لا أمسك. اله الا الله. تعال هنا. سيدي ما اقدر اجيبك. سلم. علي الله يهديك. بقرة. ايش فيكم؟ ايش فيكم عن صلاة الفجر؟ ما صلاة الفجر؟ ما بيصدقنا ما والله. صحتنا. والله ما بيصدقنا. لا قول حم سعودي انا اخويكم. قول ابو. الحين ايش تبغى؟ ايش فيكم جالسين تصيحون في النوم؟ تعرف قصتك النكبة ذيك؟ ايوه اول شيء ترمينا. تعال دقيقة. اصبر قول له. ايش اسمي انا ذا الحين؟ لا يا شيخ. ايوه. اسمك علي. ايش شرك؟ اتوقع اني انا جبتك واي سميتك. ما شاء الله عليك. نعم. قوي والله. وانا ايش اسمي؟ وانت؟ ايوه هذه غلطة حياتك انت زي ما جبته. المعذرة والله العظيم. ازحف عني هناك شوية. ايش اسمي؟ طالع على امي. خلني افكر. اسمك مشعل. اي والله انا صادق. يعني انا ما اعرف اسمك. قول له تلعبون علي. ايش تعال مصدقينك انك تعلمنا. كلمة سر الحين تجيك طبلين. ابعد. لا ما بيجيك. عارفه. اجرب. نمشي مع عجل. نمشي مع عوالم صرقع. صمرقع يا رجال. اهدفت امي بالاسم هذا. مصقع حتى عادي تمشي مع مصرقع. ايوه تعال. الصمرقع ما تسمع يقول الصمرقع؟ طيب تعال ما عليك في الاسم. تعال يا حبيبي مشعل. الله يسلمك حبيبي تعال. وقع في الفخ. تخربت على طول. تبغى تمشي مع من؟ سلوب الله يجزاه بالخير. تعال حبيبي. تبغى تمشي مع من؟ مع ولا ابو هادي وايش الا هذولك يعني؟ صمرقع. لا ابو هادي اللي يروحون المسجد ويصلون الله المستعان. ابو هادي. ايوه بس كني سبت تقول على الصمرقع. مو انا علي اللي قاله. اجلده والله انك قلت له الله يسلمك. لا يا علي.
حركة سبلكس. تعال هنا. والله ما اجي. لا ايش؟ والله ما اجي. علي جبه. تعال اذا بك خير. تعال ابغى الجنة. بساعدك. اخوك الكبير يعطيك الامر تمشي. يلا امشي. تعال يا حبيبي حقره عمي عندنا يعني نمشي معه المسجد. نمشي معه. لا وين تعال والله لا ما يمشي لبين. تعال أعوذ بالله. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. مسرحية نجمتين ونصف من تمثيل حسن آل صمغان، فهد آل طالع، علي الوادعي، مشعل القحطاني، خالد القحطاني، محمد الجعيد، فيصل القحطاني. المسرحية من إنتاج فرقة مسرح جامعة الملك خالد. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.